وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طهروا أفنيتكم فإن اليهود لا تطهر أفنيتها. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تصبح ب7 تمرات عجوة لم يضره ذلكم اليوم سم ولا سحر. صحيح الإمام البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة بيت فيه كلب ولا تمثال. صحيح الإمام مسلم. قالت زينب بنت جحش: يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم إذا كثر الخبث. صحيح الإمام البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: من حفر لميت قبر فأجناه فيه أجر الله له من الأجر كأجر مسكن أسكنه إلى يوم القيامة. صحيح على شرط الإمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: المتمسك بسنتي عند اختلاف أمتي كالقابض على الجمر. صحيح الإمام الألباني. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. أخرجه الإمام الكبير البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله كره لكم 3: قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. صحيح الإمام البخاري. قال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك ملاقيه. حديث حسن صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. الحديث في السلسلة الصحيحة. قال سيدنا علي بن أبي طالب: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التختم بالذهب، وعن لبس القاصي، وعن القراءة في الركوع والسجود، وعن لبس المعصفر. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يعني الراجل ما ينفعش يلبس ذهب، إنما للنساء هو حلال زي ما انتم عارفين. وعن لبس القاصي، يقال لبس القاصي دي كان في لبس بيخلطوا في الحرير زمان اسمه القاصي يعني، فاللبس ده هو محرم للرجالة، إنما للنساء الحرير حلال. وطبعا عن القراءة القرآن لا تجوز في الركوع والسجود. ولبس المعصفر والله أعلم يقال اللون الأحمر أو الأصفر الصافي، يعني يكون صافي خالص، ما ينفعش الرجل يلبسه، إنما طبعا هو برضه حلال للنساء تلبسه في البيت أمام زوجها أو محارمها وكده يعني. والله أعلى وأعلم. وقال صلى الله عليه وسلم: زينوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. صحيح الإمام البخاري. أقوام يعني بينسبوا نفسهم لأمة النبي عليه الصلاة والسلام. الحرى هو الزنا، هم بيحلوه يعني، يستحلوه يعني بيقولوا عليه حلال مش حرام. والحرير الحرير طبعا للرجالة حرام إنما للنساء حلال، هم برضو بيقولوا للرجالة حلال. والخمر معروفة. المعازف هي آلات الموسيقى.